ضالين بالضيم حسين. هسه شوف دواعش وين عم الدواعش؟ نسوي لكم غدا. هلا بالحجي، اشكرك. السلام عليكم. سلام. هلا بالحجي. غدا خفيف. سالم سالم سالم. حجي شلون الدواعش وياكم هناك كانوا؟ والله ها؟ اشكال. زينين وياكم؟ زينين، ما تقولوا زين زين شلون شكله؟ ها؟ زين شنو زين؟ سولكم عندي. والله كنا حافظين على نفسنا، ما قدرنا نسولف ويا سالفة، لا سالفة لا يمين ولا يسار. ها. شو ردوا من عندكم؟ هم طلبوا من عندكم شيء؟ ها؟ هم طلبوا شيء من عندكم؟ لا مش طلب، لا طلبنا ولا طلب. ما قلنا لكم تعالوا جاهدوا ويانا ساعدونا. بالنسبة للغاز شلون؟ ما عندك؟ هاي شو اسمها المنطقة؟ شو اسمها؟ الخرطة هذه. هاي الخرطة؟ اي. بعد ايش قد عن الموصل؟ 40 كيلو. بعد 40 كيلو عن الموصل. لسه تقدم ساعات. كفو كفو منك. يلا ما تقولش. جزاك الله خير، جزاك الله جزاك الله خير. يستر عليكم ان شاء الله. ما تنظرون بلا غدا. الله يستر عليكم. الله يستر عليك، تسلم. يابا هذا المصلاوي، مصلاوي هذا الرجال، هذا الشايب ما يحكي، خليه يسمع، ما يقدر يطلب الدواعش. صورة صافية؟ صورة. حج الدواعش سوى لك هنا الدواعش؟ هم اذوك؟ والله ما اذوني ولا اذيتهم ولا اتقرب لهم. ها. ولا اتقرب لهم. شو اتقرب؟ ولدك وين حجي ولدك؟ ولدي موجودين. موجودين ها؟ ما اخذوهم وياهم؟ لا لا ما اخذوهم. ما لا ولدي كلهم هنا. ها؟ ولدي كلهم هنا. شلون هذا الحجي شو اسمه قرية الحجي اسمها؟ الخرطة. هاي الخرطة كم كيلو بعد؟ 40 كيلو. بعد 40 كيلو يقول الحجي. هذا الحجي كان هنا عايش ويا الدواعش. شافوا عملهم، شافوا سوالفهم كلهم. الله يكون في عونكم. الله ينتقم منهم ان شاء الله. قول امين. امين. يا الله. ها؟ الطحين كثر. نعم. الخير كثير. بس كانت شو عندكم الطحين؟ 25 30. وصل. هلا هلا. هلا الموسم. تعال ولا؟ وين دواعش؟ دواعش وين راحوا؟ وين راحوا دواعش؟ نزموا؟ وين راحوا؟ وين؟ على الموصل. على الموصل، يقول على الموصل. راحوا على الموصل. هم علموك عبوة زاد عبوة؟ ها. هم علموك عبوة زاد عبوة.